La Óptica Alana Flelou باش نصاوب نضاضر جداد، النضاضر ديالي قدامو. صراحة هادشي زوين بزاف بزاف بزاف. عندهم clips ديال الشمس، صراحة عجبوني بزاف. Je sais pas واش غادي ناخذ سميتو. جات السيدة الماركة ديالهم Magic، وعندهم ال clips ديال الشمس وفيهم tratamiento filtro azul و كاين عندهم واحد اللعيبة فيها واحد la promotion، بما كتخلصي 1 euro وكتاخدي سميتها النظارة الثانية بحال gratuitement، بحال ما كتكلفكش هي الثمن ديال النظارة normalement. البنت كتكتب ليا الثمن، قالت لي تقريبا يمكن شي 700 الاورو على حساب. الا كنت غنخلصهم على عام غادي نخلص شي 77 اورو للشهر، ولا بغيت نخلصهم على عامين غادي نخلص تقريبا شي 32 الاورو للشهر. وعندهم la garantie، حتى هي كاينه la garantie، الا تهرست شي وحده ولا طاحت ولا وقعت شي حاجة كت couvrir ليك وحده فيهم. بغيتي ت couvrir les deux كتخلصي، je pense كتخلصي يعني الضعف ديال la garantie. Oui voilà، هادشي هو اللي كاين. انا غادي نشوف دابا les prix وغادي ندير واحد la petite comparaison et voilà، ونعاود نعيط عليك، نصوني عليك. يلا تشاو تشاو، bisous.